الشرفه البارح تفرجت في ال documentaire ديال السي هباط. ماشي النجاح انني امي تبيع التليفون باش نشري بروتين وما نكونش بطل. كتهضر على ال fitness، واش عندك pro card IFBB ولا عندك شي حاجه؟ je suis désolé خويا، وما خليتوش الابطال ال vrais شنو يقولوا. المهم الخوت، هاد خونا اللي معنا اليوم غيجبد كاع الخبايا ديال الدراري ديال ال fitness، بالخصوص الدراري اللي بانوا مع عبد الله هبط في الفيديو الاخر ديالو. خليكم مع الفيديو وما تنساوش maximum ديال ال partage الخوت. هما الشرفه البارح تفرجت في ال documentaire ديال السي هباط، و tellement كنت كان مهايبي بزاف، كنت باغي نتفرج فيه، داير réveil مع 8 القسم باش دغيا نخرج من la salle باش نمشي نحط قهوة ونتفرج. وتفرجت، وصراحة الحاجة الوحيده، تقدر هذه الهضرة ما تعجبش الناس، الحاجة الوحيدة اللي عجبتني هي الامهات اللي كيبكيو، اللي تاثرت فيها، بينات على ان الام ممكن تضحي بالبكاء ديالها وبالدموع ديالها اللي غاليين غير باش ولدها يصوفي. je suis désolé، كاملين ماتوا لنا عائلاتنا كاملين، كاين اللي مات له باه، كاين اللي مات له مو، كاين اللي هذا. ها حنا شوف، ها حنا خويا، ها هي. يلا دابا هاد السيد هذا يخرج يقول له راه واسمح لي، راه كاملين. يعني ماشي هذا هو، ماشي هذه هي النجاح. اسمح لي، ماشي النجاح انني امي تبيع التليفون باش نشري بروتين وما نكونش بطل. هي كتهضر على ال fitness، واش عندك pro card IFBB ولا عندك شي حاجه؟ je suis désolé خويا، وما خليتوش الابطال ال vrais شنو يقولوا. راه الابطال المغاربة معروفين هادو، راه بلا ما نبقاو ندخلوا في التفاصيل. رجع كيجيني انا بحال هذوك المخترعين اللي ما اخترعوا والو، كيقول لك البلاد ما عطاتنا والو. وشنو درتي يا خويا؟ ما تقوليش الفقر، ما تقوليش الفقر. راه نكانو راه بطل العالم ديال، كان يربح البطل العالم ديال la boxe. صافي، ما كنخرجوا نديروا les archives، خلاها la marquise في l'art ديال ال documentaire. ما كنخرجوا نديروا les archives، نخرجوهم حتى تنكونوا بحال شاهد على العصر ديال الجزيره. كتكون عندك 70 عام ولا 80 عام، عندك شي قصة ولا عندك شي legacy كبير، عاد كنخرجوا نقولوها. يعني le but justifie le début. le début زوين، مقاتلين بخير كذا، ولكن فين خويا؟ اسمح لي، واحد اللي قال لك كينقل في الباك، داير ليزيات، داروا له programme ديال la sèche باش يطلع لل compétition، كيبيع داك ال programme لل coaching. هادشي كامل business. صافي، من الاخر قول لي شي واحد كيدير داكشي فابور، تقول لي ب 20 مليون. اسمح لي، 20 مليون تقدر تكون الحالة الوحيدة هي انك تكون شريتي ال matériel ب 20 مليون وباش تبقى تخدم به، ماشي documentaire تطلع. و j'ai rien contre، هذا راه ماشي حسد، ماشي حقد، ماشي غير كنقولوا الاسماء بمسمياتها. واش انت idole اخويا؟ واش l'OFPPT ما كملتيهاش وتقول لي انت idole؟ اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، تا واحد تما ما كمل القراية ديالو، تا واحد تما ما رجع بطل في المهنة ديالو. شنو الاخر عاوتاني اللي باقي ساكن مع والديه، اللي بعت الام ديالو، هذاك عنده مرض. وبغيتو الناس يبقاو يمرضوا، يشوفوا راسهم في المراية يقول لك لا راني ضعيف ضعيف ضعافيت. هذاك السيد كان كيبيع ال dopage في la salle ديال قنيطره، ومن الاخر راه عندنا معلومات. اسمح لي، الاخر عاوتاني oui مات الوالد ديالو، تاثرت oui، ولكن ماشي value. بحال داك les féministes اللي كيخرجوا وكيبغيو ال power غير par leur position de femme، حيت عيالات ماشي حيت compétentes. اسمح لي، الراجل ما كيبكيش بداك الطريقة اخو، ما بقاوش نكذبوا على راسنا اخويا. واسمح لي، وهادشي كامل business ديال ال coaching. صافي، الاخر كيدير لك des ماكله ديال 3000 kilocalories. الحماق هذا، un repas عامر هذا. واسمح لي، c'est une bombe de cholestérol. وكيجي كيقول لك بلاطو ديال الميلفوي تاكلها كاملة عندك 50 درهم. 50 درهم ديالاش؟ ديال السبيطار ولا ديال الانعاش ولا ديال الكفن ولا ديالاش اخويا؟ واسمح لي اخي، صافي، الله اعلم، نقدر نكون غلط، نقدر نكون رجعت ما بقاوش عندي الاحاسيس، ما عرفتش. غير لما هو تبكي مو ما تبكيش امي، انايا حشومه امي تخرج تبقى تبكي باش نطلع انا المشاهدات. تبارك الله عليكم، الله المعين.